السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الاسم الكريم؟ علي يحيى محمد. علي يحيى. استاذ علي، كيفك؟ كيف رمضان معك؟ الحمد لله تمام. كيف الاوضاع معك؟ ماشي الحمد لله. كيف حركة المرور؟ حركات المرور ضيقة، زحمة والدنيا كذا ونحن نشتغل الحمد لله. طب عندنا السؤال وعليه جائزة مالية، ايش رايك تربح معنا؟ إن شاء الله بإذن الله. لكن اقول لك اذا جاوب خطأ بعطيك مخالفة شباب. نقول بسم الله. الله يصلي بسم الله. يلا نقول بسم الله. السؤال يقول: سورة في القرآن الكريم يطلق عليها اسم الحائلة، فما اسمها تلك السورة؟ الكهف. ليش؟ الكهف. في حد غششك؟ انا متأكد ان في حد غششك. لا انت تحديته. انت صايم؟ أنا صايم والله. الكهف. نعم. متأكد ان اجابتك؟ أقري لك سورة الكهف. أقري لك بداية. اقري. ايوه اقرا لك سورة الكهف. خلينا نسمع راعي، خلينا نسمع صوت الكهف. عبد الله اعطيني اسمع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. نكتفي بهذا القدر. ما شاء الله صوتك جميل يا جماعة، سمعونا أحلى تحية. ألف ألف مبروك. معنا بجائزة مالية مقدمة من قيس الحراك التوري الجنوبي، ورمضان كريم كل عام وأنت بخير. أنت طيب إن شاء الله. شكرا جزيلا لك. الله يحفظك. إذا مشاهدينا الكرام، وصلنا وإياكم إلى ختام حلقتنا لهذا اليوم. نأمل منكم مشاهدينا الكرام أن تكونوا قد استمتعتم وعشتم معنا هذه الأجواء الرمضانية في هذه المديرية الطيبة، مديرية خرمكسر، على أمل إن شاء الله تعالى أن نلقاكم في حلقة جديدة وفي مديرية جديدة. إلى اللقاء.